هذه عملية توزيع لون الظل في البحر. ركزوا مع الألوان والدرجات ديالها والطريقة ديال توزيع اللون، وديروا مقارنة ما بينها وبين هذه العملية ديال توزيع الضوء. تبدو العملية سهلة بطبيعة الحال لأن التغيير كاين في اللون فقط، وبهذه السهولة كنحصلوا على منظر واقعي ولا أروع. الأمواج تنبض بالحياة وكأنها صورة حقيقية. السر هو التوزيع الصحيح لألوان الظل والضوء. المهم تابع معي الرسم حتى النهاية، لأن هذه الخطوة وحدها قد تنقل مستواك إلى أبعد الحدود. رسم المناظر الطبيعية الواقعية خطوة بخطوة، رسم الصخور وأمواج البحر بطريقة احترافية. تحية طيبة لكل متتبع قناة مصدق آرت أكاديمي في درس جديد. في البداية اللون الأزرق، شوفوا درجة اللون الأزرق، والاختيار هنا في اللون كيعني أنني غنمشي بتركيبة لونية كتناسب هذه الدرجة، هذا مفهوم جديد. ثانيا كنحاول دائما التركيبة اللي كنخدم بها كنمشي بها طيلة الفيديو. غادي نحاول ندرج اللون حتى المستوى وسط اللوحة. أقسم اللوحة إلى قسمين، القسم الفوق غيكون ديال السماء والقسم التحت غيكون ديال أمواج البحر. الوسط غادي نتخللو بالصخور، يعني العملية سهلة ديال التلوين بدون تخطيط. شوفوا درجة اللون الآن كنحاول نخفف باللون الأبيض، كل درجة ديال اللون درتها باش ندير التدرج كنخفف باللون الأبيض. ولاحظوا عملية التخفيف. غنحاول نضيف اللون البنفسجي هنا، وغتلاحظوا التغيير ديال اللون مع إضافة الأبيض دائما، لأن الأبيض كيخفف الألوان، وهاد الدرجة ديال اللون هي اللي كتعطي التدرج اللوني. وممكن نضيف درجة أخرى الفوق، ولكن ليس الآن حتى نبني البناء اللوني لهاد اللوحة عاد باش من بعد نشوف الدرجة اللي غتناسب الفوق ديال السماء. الآن اللون الأخضر والأزرق والأسود والأبيض في لون البحر. شوفوا الدرجة ديال اللون دائما غنخفف على الجهة اليمنى اللون الأخضر بإضافة الأصفر. ودائما لاحظوا معايا الدرجات ولاحظوا معايا المرحله ديال التكوين اللوني للوحه. الان اللون الازرق والبنفسجي والاسود، وشوفوا درجات الالوان. راه ممكن تغمقوا الالوان هنا شويه مثلا او تفتحوها، ولكن هاد الدرجه كنلاحظ بانها مناسبه، لذلك احيانا كنبحث على الدرجه اللي غتناسبني، من بعد غنبني فوقها الوان اخرى. هذا هو فراش اللون ديال هاد اللوحه بطبيعه الحال. في نقطة التقاء اللونين ديال السماء والبحر باقي واحد الفراغ تما غنملئو باللون الأزرق. ولاحظوا هاد الدرجة اللي غتبين لي حتى هي يعني خلفية لون البحر في هاد المنظر، لأن مني غتجي الصخور وغنبني الصخور وسط هاد المنظر غتولي تبان هاد الدرجة ديال اللون وهاد المساحة كخلفية. وغادي نتلاحظوا بعد أن تنشف الألوان، لأن ألوان الأكريليك ما كتبان وكتوضح وتعطي الواقعية ديالها حتى كتنشف. لذلك دائما ركزوا معايا وكملوا معايا المشاهدة حتى الآخر هذا الفيديو، لأنه فيديو مليء بالتقنيات الواقعية. غنخطط الصخور ديالي على الجهة اليسرى، شوفوا المساحة اللي خططت فيها، شوفوا الشكل ديال الصخرة والطريقة ديال التوزيع. نحاول دائما نخدم بلون اللي غادي يكون مميز وغيبان في المنظر، لان الالوان هنا فاتحه، خاصه لون غامق اللي غادي يخطط لي الابعاد ديال هاد الصخور. وكتلاحظوا بان عمليه التخطيط والتلوين سهله في المتناول. حاولوا غير تركزوا دائما مع الخطوات ديال الفيديو، لان المشكل اللي كاين عند بعض الاحباب هو الملل، لان التركيز مع خطوات الفيديو هي اللي كتخلي المبتدئ او الغير المتعلم باش يفهم بزاف ديال التقنيات مع الشرح ومع اعاده وتكرار المشاهده والتطبيق. الان غادي نوزع اللون البني، هذا اللون فيه الاحمر والاسود والبنفسجي كيف ما كتشوفوا. غادي نحاول نوزعه، وضفت عليه حتى الاصفر لان الاصفر داخل في تركيبه البني احيانا. ولاحظوا كيفاش غادي يتغير اللون في الجوانب. لتحت غنضيف اللون الأسود مع الرمادي، أسود ورمادي كيف ما شفتوا. لاحظوا كنحاول دائما ندير ألوان مختلفة في الظل باش كل جهة تحافظ على القوة ديال لون الظل ديالها. من بعد مني كتجي ألوان الضوء كتلاحظوا الأهمية ديال درجة الألوان في العمق أو في الظل، لأن
ما كنوزعش انا هاد الالوان عبثا، لان الوان العمق راه ضروريه ومهمه جدا في تكوين الوان الضوء. وحنا بدينا بمقدمه كتهضر على هذا الموضوع اللي هي توزيع لون الظل والضوء، وهذا السر اللي كيخلي يعني اعمالكم واقعيه بشكل كبير مع خطوات خفيفه. وغادي تلاحظوا بان هذه الخطوات كلها ديال هذا الفيديو سهله، ولكن التركيز هو اللي كيخليكم غتعلموا وتفهموا كل خطوه من الخطوات. اللون البني مره اخرى على الصخره اللي على الجهه اليمنى، طبقه اللون بدلتها هنا مع اضافه الاصفر، والتركيبه راه هي يعني الاحمر والاسود والاصفر والبنفسجي. كنحاول نغير غير اللون، بحال الجهه اليمنى ضفت اللون الاصفر شيئا ما، وكتلاحظوا بان اللون تغير تفتح شويه. كنضيف هنا الاحمر باش تبان يعني الالوان برتقاليه، وهذا اللون راه ما يبان حتى ينشف كيف ما قلت، غتبان لكم درجه اللون بامتياز. لتحت غندير اللون الاسود، والاسود مدموج بطبيعه الحال مع البني، ولكن غنقوي هنا الاسود باش يبان الفرق ما بين الالوان. وهذه كلها تركيبه ديال لون الظل. لاحظوا لان لتحت كلها جهه مظلمه بالنسبه للصخور، وغتناسب حتى الوضعيه ديالها في اللوحه، لان هاد الصخور الاسفل ديالها شاد في الامواج، لذلك خاصها الانعكاس ديال الامواج اللي غامقه، وخاصها هاد الدرجه ديال اللون. حاولوا تفهموا معايا دائما. كذلك على الجهه اليمنى، اقصى الجهه اليمنى غنوزع لون بني بنكهه الاحمر، غنضيف على التركيبه كلها الاحمر باش يبان مختلف، لان الالوان خاصها تكون يعني مهيئه لطبقات الاضاءه من بعد. ولاحظوا هنا كيفاش غنوزع اللون على السماء، لون اخضر وازرق وبنفسجي. ولاحظوا اش عطى هنا، عطى سحابه مظلله على المنظر ككل. غندمجها، عمليه الادماج ما بينتهاش، غندمجها باش تبان كانها سحابه. الان غادي بنفس الطبقه ديال اللون اللي درت في الظل غنخففو بالاصفر والاحمر. ولاحظوا الدرجه كيفاش تبدلات، راه نفس اللون اللي كتشوفوا فيه ديال الظل مع اضافه الاصفر والاحمر عطانا هاد الدرجه. وبطبيعه الحال الابيض، عفوا حتى الابيض حتى هو كيعطيني هاد الدرجه. وغنبدا نوزع الان في الاضاءات على الجوانب بفرشاه المروحه. غادي تركزوا معايا في جوج حوايج: درجه اللون وعمليه التوزيع. شوفوا الفرشاه وطريقه المسك ديال الفرشاه، شوفوا فين كنوزع اللون، الاتجاه ديال اللون اللي كنوزع فيه، وكيفاش كنوزع، والضربات اللي كندير، طريقه المسك ديال الفرشاه وتوزيع الفرشاه. حاولوا ما امكن تركزوا بشكل كبير، لان المستفيدين من الحلقات ديال مصدق ارت اكاديمي، المستفيدين من التقنيات اللي متبعين الحلقات وكيطبقوا كل الدروس، لا بد لهم من هاد الحلقات ولا بد لهم من هاد التركيز في الدروس. لاحظوا العمليه ديال التوزيع الان بشكل خفيف وسهل وسلس. كنحاول دائما ندير الشكل ديال تدرجات الصخور بعمليه سهله بالفرشاه، وهاد الضربه ديال الفرشاه راها سلسه، ما كنضغطش عليها باش تعطيني مثل هاد الضربات. واحيانا كنتعمد نلعب بالفرشاه بشكل عشوائي باش تعطيني ضربه مثل الواقع ديال الصوره اللي كتشوف. نحاول دائما الاتجاه ديال الاضاءه كله نخدمه بطريقه ديال فرشاه المروحه. شوفوا المسك ديال الفرشاه وطريقه التوزيع، الاتجاه ديال الاضاءه كذلك، درجه اللون كذلك. وممكن وانا كنوزع في الاضاءه هنا ندير زيادات للون اخر مثل الاصفر او الابيض باش نحظى باضاءات مختلفه، ما تمشيش على درجه واحده من اللون. الجهه اليسرى كذلك غادي نبدل الفرشاه، ندير فرشاه الانجولو وغنوزع الضربات في شكل نقط، لان هاد الصخور يعني فيها اشواك، كانها اشواك. غادي ندير ضربات ديال الاضاءه ديال شكل الصخور. ولاحظوا توزيع ديال الاضاءه هنا، بدلت اللون الاول ديال الاضاءه اللي في الصخور على الجهه اليمنى، وضفت البنفسجي والابيض، لذلك تغيرت طبقه اللون هنا.
ولكن ضفت هاد الدرجة على نفس التركيبة الأولى ديال اللون. حاولوا تركزوا معايا دائما في الشروحات. ضربات راه كتشوفوا فيها مثل النقط أو جرات متقاربة يعني ومتباعدة شيئا ما باش تعطينا التحديدات ديال الإضاءة. لاحظوا بنفس الدرجة ديال اللون مع تغيير طفيف. نحاول نضيف الأبيض والأصفر دائما على الضربات باش كيف ما قلنا ما يمشيش اللون بنفس الطبقة وتغير الطبقات، لأن الإضاءة كتنعكس في العناصر بشكل مختلف، مرة بقوة ومرة بخفة. لذلك حتى لون الضوء خاصو يكون مختلف شيئا ما. طبقات هنا ندير لون خفيف وقوي أو قوي، وهنا ندير لون خفيف باش نبين التغيير. لاحظوا الآن مشيت للمساحة ديال الظل، ولاحظوا هاد المساحة ديال الظل غيرت فيها اللون باش ندير درجة أخرى من نفس التركيبة ديال اللون ديال الضوء الأولى، إلا أنني ضفت الأصفر والأخضر على الجهة ديال الظل، لأن المساحة ديال الضوء الأولى اللي وزعت غادي نحاول نضيف عليها درجات أخرى وغيبان لكم الفرق. لاحظوا الآن العملية ديال التوزيع بالفرشاة. حاولت نسطح فرشاة المروحة باش تعطيني هاد التشعبات اللي كاينه في الصخور وتبين لي النتوءات اللي في الصخور بهذه الطريقة. بدلت اللون الآن البرتقالي مع البني، وغتلاحظوا الآن كيفاش غادي نغير الألوان في هاد التركيبة ديال الصخور باش يبان بطبيعة الحال الانعكاس الضوئي في كل المساحات وتبان حتى الألوان ديال الصخور طبيعية. الآن غادي ندخل باللون الأسود والأحمر مرة أخرى، وقويت اللون الأسود هنا لأن درجة الظل في العمق ما بيناش، لذلك غادي نزيد عمق آخر قوى من الأول اللي هو اللون الأسود والأحمر باش يبين لي تحديدات عميقة في هذا المنظر وتشققات غتبدا تبين لي في واقعية هذا الصخر. حاولوا تتبعوا معايا خطوة بخطوة لأن هذا الدرس مهم وهو تكملة لدروس رسم أمواج البحر والصخور. لقيت بأنها يعني مفيدة وهي تحت طلب العديد من الأحباب. شوفوا التغيير الآن ديال اللون مع الأسود والأحمر، وبطبيعة الحال اللون الأسود والأحمر كيميل الأسود أكثر. الغرض ديالي هنا في التوزيعة هو إظهار لون العمق لتحت في المساحات ديال الصخور، وغادي تلاحظوا الفرق اللي غادي يخلقوا هذا اللون في المنظر. يعني كأن المنظر بدأ ينبض بالتفاصيل شيئا فشيئا. نحاول نزيد عمق في التشققات داخل هذه التركيبة ديال الصخور وحتى الفوق كيف ما كتشوفوا الفوق والجوانب باش نبين بأنها عميقة في التشققات، ونبدأ في توزيع الإضاءة من بعد. وغادي تشوفوا هذه العملية كيفاش كتهيئ لعملية استقبال الإضاءة. الصخرة اللي على الجهة اليسرى كذلك نزيد عمق باللون الأسود والبنفسجي والأحمر. علاش ضفت البنفسجي هنا؟ لأن هذه الصخرة فيها نكهة البنفسجي وتغير فيها اللون منذ البداية أو ابتداء، لذلك غنضيف على التركيبة البنفسجي. وراه كل لون كيخلق الفارق في كل زاوية من زوايا اللوحة وفي كل عنصر، لأن إلا ضفت في التركيبة مثلا البنفسجي وهو أصلا كان فيه مثلا الأحمر والأصفر غادي يتغير اللون تماما، ولكن غيبقى منتمي للتركيبة الأولى. هذا هو السر ديال التناسق اللوني في المنظر الطبيعي. الألوان تخرج من تركيبة واحدة ولكن تغير بتغييرات طفيفة بإضافة لونية أو نقصان لوني، وهكذا. كيف ما شفتوا الآن اللون الأسود لعب الدور ديالو في هذه التركيبة ديال الصخور. غنزيد تشققات أخرى وتفاصيل عميقة باش تبين لي العمق ديال الصخور. وبالنسبة للفرشاة درت فرشاة لسان الطير لأنها رقيقة كتعطيني الخطوط دقيقة والعروق اللي غتبين لي التشققات دقيقة وسط هذا الكم أو هذا الزخم من الصخور والأحجار. لاحظوا ممكن تستعمل فرشاة أخرى تكون مثلا أنجولو أو مروحة مثلا، ولكن هذه الفرشاة دقيقة في التحديد
لانني ملي كندخل في التفاصيل كنحاول ندير ضربات دقيقه كتبين تفاصيل التفاصيل، لان هناك تفاصيل وهناك تفاصيل التفاصيل، والعمق هو تفاصيل التفاصيل. الان جاءت لحظه اظهار هاد التركيبه اللونيه بالاضاءه، اللون الاصفر والابيض. فرشاه المروحه العمليه اللي درت في الاول ديال التوزيع غادي نحاول نكررها فوق التركيبه اللونيه الاولى، وغادي تلاحظوا بان هاد العمليه غادي تظهر لي الالوان المخفيه تحت الاضاءه. غادي تلاحظوا بهاد التوزيع غتلاحظوا بان شي الوان درتها وراء الاضاءه الاولى كانت كتبان كانها اضاءه، الان غادي تخفى تماما بمجرد اظهار هذا اللون، لان الاضاءه القويه هي اللي كتبين درجات الالوان في المنظر الطبيعي، وخصوصا مثل هذه التوزيعات. شوفوا عمليه توزيع الاضاءه بفرشه المروحه، حاولوا تركزوا مع طريقه ضربات ديال الفرشاه والجر وتحديد نقطه الاضاءه بالضبط، وكيفاش كنحاول نخدم بالفرشاه ونلعب بعمليه التوزيع. السلاسه في التوزيع، عمليه الضرب بكل تؤدى وبكل سهوله. لاحظوا لان فرشاه المروحه الميزه اللي فيها انها دقيقه مسننه، كتعطيني الضربات كانها حقيقيه مصوره بالاله، كتلاحظوا كل شيء باعينكم. وهذه العمليه من السهل بالمكان، خصها غير تركيز وتطبيق فقط، واختيار لوني يكون صحيح، لان السر من هذا الشيء كامل الاختيار اللوني الصحيح في التوزيع. تركيبه لونيه فيها ظل وضوء، ولكن الدرجات اللونيه كتلعب دور وكتحدد بدقه باش يخرج المنظر كانه ينبض بالحياه. ثم كتشوفوا يعني العمل قليل ولكن ضربات فيها شيء من الاحترافيه، والالوان فيها شيء من الاختيار الدقيق الاحترافي. لتحت غادي ندير اللون البني مع البرتقالي. لاحظوا باش ندير اضاءات، لاحظوا العمليه ديال التوزيع براس الفرشاه كأن الفرشاه ابره كتعطيني النقط والخطوط الدقيقه في التحديد ديال الاضاءه. لاحظوا نحاول دائما نضرب بتؤدى، وحتى الكميه ديال اللون اللي كنهز في الفرشاه خصو يكون حتى هو مناسب، ما نديرش كتل من الصباغه وفي نفس الوقت ما نديرش صباغه قليله الا في بعض الاحيان كهاد الزوايا اللي كندير فيها الان البرتقالي. لاحظوا هاد اللون حتى هو غندخلو غادي يعطي تاثير على الالوان الاخرى في هاد الصخور، وكأن الصخره تخرج من مكانها. أذكر بأن هذا الدرس بألوان الأكريليك المصنوعة في البيت. وللتذكير شوفوا مدى قوة هذه الألوان ومدى فعاليتها في إظهار الواقعية في المناظر الطبيعية. نحاول نضيف اللون البرتقالي مرة أخرى في زوايا خفيفة، نحاول حتى لون العمق نحافظ عليه. دوك التشققات اللي بنيت بفرشاة لسان الطير نحاول نحافظ عليها باش تجي العملية الأخيرة في إظهار لون الضوء الأخير. لاحظوا الآن بفرشاة لسان الطير عملية توزيع الإضاءة في الصخور اللي في أسفل هذه التركيبة الصخرية. نمشي الآن الجهة اليسرى باش ندير درجة أخرى ديال اللون. غادا تظهر لي الألوان اللي وزعت في الأول، وهي إضافة الأبيض والبنفسجي على نفس التركيبة اللي درنا في الأول. بفرشاة لسان الطير مرة أخرى وبخطوط غنحاول نديرها كأنها عروق فوق، غتعطيني الإضاءة بشكل رائع. كتشوفوا العملية ديال التوزيع كيفاش كتظهر لي التفاصيل ديال الصخور بجرات وبخطوط. كنحاول نداخلها ونديرها كأنها خريطة أو عروق متشابكة قريبة من بعضها البعض بدرجات من الألوان. كل درجة كتحاول تترجم المجهود ديال الدرجة الأخرى بطبيعة الحال، لأن لا احتفظنا أو لا اكتفينا بدرجة واحدة ما غنوصلوش لهذه الاحترافية وهذه الواقعية. السر هنا هو اختيار اللوني للإضاءة والتدرج اللوني
واختيار الطبقات اللي غادي ندير في الدرجات اللونيه. الان غادي ندير اللون الاخضر والاصفر في المساحات ديال الصخور هنا باش نظهر واحد الانعكاس. غادي تنتجوا لينا هاد البحيره لان فيها اللون الاخضر، ولاحظوا كيفاش غادا تعطي هاد الضربات الانسجام اللوني ما بين الصخور والبحر. هذا لون اخضر ممزوج بالاصفر اوكر والاسود. لاحظوا كيفاش مني غنبدا نوزع في هذا اللون كيفاش غينسجم مع البحر بشكل كبير ورائع. بطبيعه الحال غير توزيعه خفيفه مع ادماجها بالاصبع باش نعطي ليفي او الرفلي او الانعكاس الضوئي اللي كينتج ما بين البحر والصخور. وهذه العمليه خاصه شيء من الانتباه فقط، لان هذا اللون اصلا في الصوره لا يظهر، ولكن قانونيا كاين انعكاس ضوئي يحدث في كل المناظر الطبيعيه ومن جميع العناصر اللي كتكون في المنظر، لا في البحر ولا في السماء ولا حتى في الصخور او الجبال. ضروري الانعكاسات كتكون متماسكه. الان غنضيف لون اخر اللي هو الابيض مع قليل من الاصفر. ولاحظوا هاد الدرجه اللونيه الاخيره كيفاش غتحيي هاد المنظر وغتعطيه واحد الواقعيه رائعه. غتشوفوا الخطوط اللي غننشأ بها هاد الاضاءه غتبان في الصخور كانها صوره. ولاحظوا معايا بدون مبالغه ضربات خفيفه. العمليه كلها لحد الان سهله بسيطه، خاص غير الانتباه والتطبيق، لان التطبيق مهم في هذه الدروس. لا بد من التطبيق وتكرار عمليه التطبيق، كما انصح الكثير من الاخوان اللي كيبغيو يخوضوا في هذا الرسم ديال المناظر الطبيعيه الواقعيه. دائما تكرار المعلومه بالتطبيق ديالها يضيف الى المعلومات الشيء الكثير. لاحظوا بفرشاه لسان الطير كنحاول نضيف اضاءه كتبين لي كل جزئيه في هذا المنظر. ودائما الا كنتوا وصلتوا معايا حتى لهذه الدرجه من الفيديو ما تنساوش دائما الضغط على زر لايك، الاشتراك في القناه باش يوصلكم الجديد وتدعموا القناه. لاحظوا معايا العمليه ديال توزيع الاضاءه. غنمشي للجهه اليسرى وندير نفس العمليه الابيض والبنفسجي والاصفر، لان مشينا بتركيبه الاصفر والبنفسجي والبني على الجهه اليسرى بالنسبه للصخره. وكتلاحظوا الاختلاف في الالوان ما بين الصخره اللي على الجهه اليسرى والصخور اللي على الجهه اليمنى. كاين اختلاف لان هذه يعني شكل من الصخور وهذا شكل من الصخور. الان جات العمليه اللي بدينا بها الفيديو، توزيع لون الظل في الامواج اسود وبنفسجي وازرق. ولاحظوا العمليه ديال التوزيع كنصنع امواج بهذه الطريقه بفرشاه المروحه. شوفوا الضربات راها شبه عشوائيه، كنحاول نخلي فراغات ما بين هاد التموجات ديال الضربات باش نخلق موج كانه ظل اولا، ثم نبني عليه الاضاءه كيف ما شفنا في مقدمه الصوره او مقدمه الفيديو. الان نفس التركيبه البنفسجي والازرق والاسود والاخضر، غنضيفوا حتى الاخضر باش تبان هاد الدرجه. دائما نفس التركيبه باش حتى اللون الاخضر اللي كتشوفوا ينسجم مع اللون تحت اللي هو اسود وازرق وبنفسجي. الجهه اليمنى غادي نحاول ندمج فيها اللون الاول اللي درته مع الاخضر، لاحظوا، ونضيف عليه الازرق وحتى الاخضر باش تبان الالوان متقاربه رغم انها عمق. ولاحظتوا بانني قبل ما ندير هاد الضربات درنا فراش لوني في الاول، لان تهيئه اللون هي اللي كتاثر على الالوان اللي كتكون دابا. الان هاد الالوان ما هي الا تكميله لفراش الالوان. الفراش دائما كيبغي طبقات باش يحافظ على العمق ديالو ويبقى اللون واضح وقوي ويبين لنا الواقعيه. لاحظوا كيفاش كنزيد في اللون العمق الازرق. الان غنضيف الازرق لان في التركيبه الاولى ما كانش الازرق. الان غنضيف الابيض على الازرق والبنفسجي والاخضر كذلك. لاحظوا كندير نقط وخطوط مقطعه ونبدا الان في اظهار الاضاءه. غادي نحترم واحد القانون هنا، كل تركيبه لونيه هنا غنختار لها لون الضوء ديالها. بالنسبه لهذه التركيبه الاخضر كيف ما شفتوا مع البنفسجي والازرق والاسود
غنضيف لهم اللون الاخضر والازرق والابيض، لان من نفس العائله، غير كنضيف الابيض باش يعطيني الاضاءه. ونبدا نصنع في تقطعات هنا كتبين لي امواج بعيده. بالنسبه للون اللي كتشوفوا الان بنفسجي وازرق وابيض، لان درت البنفسجي والازرق والاسود باش نعطي الاضاءه خصني نضيف الابيض. حاولوا تفهموا هذه الخصيصه، راه العمليه سهله بسيطه، خاص غير التركيز والعمل. شوفوا فرشاه المروحه كيفاش كنلعب، كيبقى لكم هذا السر اللي كيكون عندكم غامض، هو عمليه توزيع الاضاءه بالفرشاه. لاحظوا كيفاش كنلعب بالفرشاه، ما عنديش اتجاه، ولكن كنعرف شنو غنبني. الاتجاه ديال الفرشاه ما نحددوش بالضبط، واش افقي ولا عمودي ولا مموج، جميع الاتجاهات كنخدم، لان هذا موج وخاصني نخلق ليه حركه غنديرها بالفرشاه. لاحظوا نقطه التقاء اللونين، كندمج اللونين، لا الاخضر ولا الازرق والابيض، وكنحاول نديرو الوسط، نمشي بنفس الطريقه ديال العمل. المساحه اللي فيها الاخضر عمق كنضيف ليها الازرق والاخضر والابيض، والمساحه اللي فيها العمق هنا اسود وبنفسجي كنضيف لها الازرق والبنفسجي والابيض، وهكذا. لاحظوا هنا اللون اخضر تماما كيف ما كتشوفوا، ماشي تيركواز، لون اخضر هنا، ولكن شيئا ما غامق، غير غيبين الدرجه الاولى ديال الاضاءه. هنا غنبدا نفتح اللون في الجهه اليمنى، غنضيف الاصفر الان، لان هاد الطبقه غتعكس لي الالوان ديال الصخور. الا لاحظت، لان هاد الالوان غتناسب لي الصخور كيف ما كتشوفوا تماما، وهي فيها الاخضر والاصفر كانه لون فستقي، كيميل الاخضر وكيميل التيركواز وفيه الابيض. حاولوا دائما تركزوا على طبقات الالوان، راه هي السر من الاسرار ديال اظهار الواقعيه. بطبيعه الحال مع شكل الضربات اللي كتشوفوا وكيفيه تعميق الضربات. الان غندير اللون كيشبه الصخور كيف ما كتشوف، لان حتى هو خاصو الانعكاس في البحر. لاحظوا بفرشاه المروحه كيفاش كنوزع الضربات كانها نقاط وخطوط رائعه، فيها بنفسجي واصفر واحمر وابيض. لاحظوا غادا تكمل لي الضربات في هذا المنظر، وكأن الضربات تنبض بالحياة، وكأن الأمواج حية مصورة بالآلة بدون مبالغة، وانتم كتشوفوا. وعملية سهلة. هادشي اللي بغيت نبين لكم في هذا الفيديو، هو أن العملية سهلة، ما كنبينش لكم براعة الرسام أو كيف يرسم الرسام، ولكن أريد أن أظهر لكم عملية سهلة في التوزيع بطريقة الاختيار اللوني والذكاء باش نوزع هذا اللون في كل زاوية من الزوايا ديال هذه اللوحة. لاحظوا كيفاش كنصنع الأمواج الآن. لاحظوا ضربات ديال الفرشاة، الجرة والخطوط المموجة باش تعطيني الإضاءة، والجرات على الجهة اليمنى واليسرى، وكذلك درجة اللون هذا بنفسجي وأبيض وأخضر. لاحظوا وحتى فيه اللون البني. دائما الألوان خاصها تكون منسجمة رغم أنها مختلفة، لأن فيها سر واحد، هو طبقة أو الدرجة أو التركيبة اللونية الأصلية اللي كنخدم بها. الآن غنضيف الأبيض بقوة باش ندير أمواج، غندير على جوانب الصخور. شوفوا درجات اللون، وشوفوا الضربات ديال فرشاة المروحة في هاد الزوايا باش نحدد هاد الأمواج بدرجات ديال اللون وبضربات رائعة وخفيفة. وهنا الفرشاة راه حاملة واحد الكمية ديال اللون، لأن الموج خاصو يكون اللون ديالو مكتف، أو الصباغة تكون مكتفة. في الأخير غادي نضيف إضافة للون الأبيض باش نكمل هاد التركيبة اللونية وهذا الإبداع اللي كتشوفوا فيه بخطوات قليلة وسهلة وبسيطة. لاحظوا اللون الأبيض الآن والجرات والضربات ديال الفرشاة ديالي. كنتمنى دائما نكون كنجيكم بالمفيد ونجيكم بتقنيات جديدة. كتبقى لي واحد العملية ديال توزيع لون العمق. غنضيف الأسود على اللون الأول اللي هو البنفسجي والأزرق، نضيف عليه الأسود باش يبان عميق، ونحدد الظل ديال الأمواج. لاحظوا كيفاش غنمشي الأمواج داخل
بفرشاة المروحة باش نوزع فيها العمق وتبان كأنها حركة موجية تنطق وتتحرك في هذا المنظر الطبيعي. لاحظوا عملية توزيع الفرشاة المروحة غتكون هي العملية الأخيرة، ولكل لون عمق درجة اللون اللي كتليق به. الآن جات الإضاءة الأخيرة اللي هي اللون الأبيض، غنضيفو على الأزرق والبنفسجي، واللون الأبيض غنضيفو كذلك على التيركواز وعلى الأصفر باش نختم هذا المنظر بإضاءة ونشعل المنظر الطبيعي ديالي كأنه حي. بعض النتوءات وبعض الضربات تموجات وحركة الموج. كنتمنى دائما نكون كنجيكم بالمفيد الجديد، كنتمنى نكون تحت طلب العديد من الأحباب، وهذا هو الجهد ديالي في مثل هاد الدروس. ما تنساوش الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك ومشاركة هذا الفيديو بين أحبابكم وأصدقائكم. نلتقي إن شاء الله في درس جديد. إلى ذلكم الحين أستودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.